نيجي بقى لبرج القوس. برج القوس بيحب اصحابه قوي، راجل القوس بيحب اصحابه قوي، بيحب شغله، بس هو دايما افعاله ضده، يعني دايما بيعمل حاجات بتتقلب لضده. اوكي، يعني مش بتبقى مفهومه، يعني يبقى نفسه مثلا يساعد حد من اهله بيعمل حاجه ما تبينش، ده بتبين عكس اللي هو افعاله. طب ليه؟ هو مش ودول بتوع 11 وبعد، وبتوع من اول 11 12، بتوع من 1 12 ل 10 12 دول بحس ان هم مش برج القوس اساسا، بحس ان هم برج تاني او ما لهمش علاقه بالقوس، لان هم مع ان دول القوس البيور، دول اذكياء جدا، بيبقوا بيعملوا كل حاجه في محلها، كل حاجه في مكانها. بس هو حريص، برج القوس حريص شويه. اوكي، بيحب على يعني عنده اولويات، يعني عنده اولاده، ابوه وامه اهم حاجه. اوكي، اولاده، مراته بعد كده. القوس اوكي. ممكن يحب حبيبته اكتر من مراته. لا ثانيه واحده، هو عنده حبيبه وعنده زوجه. راجل القوس بيبقى عنده اكتر من حد. ده العقرب اللي كده. لا، راجل القوس بيبقى اكتر من حد، بس ما بي... ما يعني بيبقى بيخرج من حته ويروح لحته. اوكي. راجل القوس بالعكس، راجل القوس متعدد الزوجات، يعني بيتجوز في حياته بطولة عمره، بيتجوز اكتر من مرة. او لو ما عملش ان هو اتجوز، بيبقى فيه لازم يبقى فيه حد في حياته مصاحبه بيعرفه. أوكي؟ اوكي، لكن ما بيقعدش على حد واحد طول عمره، لان هو برضو عاطفي جدا جدا، وطول ما هو عايش بيدور على الحب، لان هو رومانسي أو راجل القوس رومانسي جدا، بيدور على الرومانسية وبيدور على الحب.